السلام عليكم، معكم خوكم كمال الطلياني، فنان شعبي مغربي مقيم بالخارج وبالضبط فرنسا. حنا رعايا صاحب الجلالة سيدي محمد نصره الله، والله يخليه لينا والله يشافيه لينا يا ربي ويشافيه يا ربي، امين. وحنا كسفراء ديال بلادنا ورايتنا مغربيه، ولينا كنحسوا بالحقره سيدنا في بلادنا من بعد الطغيان والتسمسير في كل الانشطة الثقافية والمهرجانيه المهرجانات. هادشي اللي كنهضر عليه هو الثقافة والمهرجانات. انا بغيت نفهم واش حنا الجالية ماشي مغاربه؟ انا بغيت نفهم واش حنا الجالية ماشي مغاربه؟ عندنا بطاقة فنان، بطاقة فنان كنخلصوا عليها وحنا ما خدامينش. كيخدموا غير اللي تابعين لشي سماسريه او لوبيات، مافيات الفن، مافيات كبار. والثقافة دارت ما بغات في الفنان المغربي اللي سيدنا كيقدروا، وهادو كيبهدلوه. الثقافه، مع كل احتراماتي لوزارة الثقافه، كاينين سماسريه à l'intérieur راه كيبهدلوا الفنان، كيبهدلوه كيما بغاو. الله يلطف بهذه البلاد وصافي، الله يلطف. كانوا وعود وعود والدليل، وعندي وعود شركه، غنهضر على شركة اللي هضروا عليها كاع الفنانة دابا، راه الاخبار في راسكم، اللي هي اتصالات المغرب. اتصالات المغرب انا خدمت معاها depuis X années، ما عمرني كان عندي معاها شي مشكل depuis 2007 حتى ل 2014. جات شركة اخرى خدمنا شويه، جات شركة اخرى خدمنا مرة واحده. حشومه عليهم، حشومه عليهم السماسريه à l'intérieur. الشركة كنهضر ماشي على اتصالات المغرب. هاد الشركة اللي دابا كاينه حاليا عندي اتصال معهم، وبحال كنطلبوهم، وحنا كفنانه كتهضر معاه بحال ما عرفتش شنو كطلب منه. ومن حقه، من حقه يجاوبني، ومن حقه يهضر معايا، ومن حقه يقول لي مرحبا. هذيك مرحبا ما كايناش. حنا ملي تنكتبوا لهم كنقول لهم مرحبا، هما ما تيقولوهاش. تيقول لك كتب هنا، دير هنا، فعل هنا، وهاد التليفونات وهذا. وعندي عندي الدليل، هادشي كامل عندي الدليل. وكنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل في هاد السمساره اللي كاينين في هاد الشركات هادو ولا الجمعيات ولا الجماعات. حشومه عليكم، بهدلتوا الفنان بمعنى الكلمه. ووزارة الثقافه، حنا كفنانه في اوروبا كتبنا لهم، كتبت لهم شحال من خطره، كتبت لهم، لا جواب لا كلام. تنعيطوا ما كاينش اللي يجاوب، تنعيطوا للمسؤول ما كاين ما يجاوبكش. كنكتبوا، عندي الدليل وعندي كل شيء، ما كيجاوبوش. حشومه عليكم، على حنا ماشي مغاربه؟ جاوبونا، قولوا لنا لا، قولوا لنا لا حكا خصك هادي، لا. ما كيجاوبوكش، وكتعطي le dossier كل شيء على حقو طريقو. والدعم، دعم الاغنية الشعبية دفعت 3 المرات، 3 المرات ما كاينش جواب. كاين جواب ولكن اجوبه مختلفه، وحده مختلفة على الاخرى. حشومه عليكم، بركة من التسمسير، راه خرجتوا على هذا الفن هذا، خرجتوا عليه. عرفتي ما بقى فن ولا ثقافة في هذه البلاد ديالنا. راه خرجتوا على هذه البلاد ديالنا. وحتى التلفازه المغربية ديالنا اللي كانت top وديما غتبقى top، راه خصها دير واحد شوية د ال ménage، un peu de ménage. راه ça vaut la peine، ça vaut la peine، حيت حنا الجالية المغربية حنا مقصيين منها من شحال هادي. ما عرفتش علاش، بغيت غنفهم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه كاين القانون، كاين القانون فوق كل شيء، وديما الله الوطن الملك. والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، والله يشافيه لينا يا ربي.